يا وجودي كل مهبنس ناس الشمال تقاهم وجد من حد زمانه على اللي ما يبيه ويا وجودي كل مضحيث ثم مال ظلال لغفت عيني ولذكت شيء مشتهيه وجد من قفه وفي رجاء كلمة تعال والتفت من عقب مقفى ولحد اللد فيه ويا عذابي لدنا الليل من روس الجبال وانت يبعد من سما الحلم وصالك محال الله هلا يا بعد من هالدمعي ضح الفرقة عليه يا غناتي لا تحسبين دمعي يوم سال ضعف ولا خوف ولا كذا ولا كذا والله اني من رجال اني ضدون رجال لكن حظي يردي ساق دمعي كل بيه والله انقدي لي وانا صد لجالك مجال صدت اللي لا تضايق تذكر قبر اخيه ومن سألني قلت مدري واذا عاد السؤال قلت له تكفى ترى سؤالك ما هو وجيه وش تبيني اقول عم من ترى ذبحي على حلال والخطمنا علي صرت احبه واحتريه واحتويه والخطمنا لانتهى لي المزين ورجعنا للتوصيف لله الكمال لانتهى لي المزين جاتك تبتدي كانها غفل مع البدو طاويها الحيال ما يميز وصفها الا نبيهم من نبيه وعزتي للي سواتي عشق ما لا يطال ويوم طاله ضيع الحلم بين امه وبيه حال دونك سيف عنتر وتاسع حول حال بثر حول حال وندعي هيه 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 اللي غرك الحسن وطاك الجمال والله اني اموت ما شفت لو صابك شبيه يقول هو يقول فيها يقول ضيدان يقول انه شوف وش قال قال وعزتي للي سواتي عشق ما لا يطال ويوم طاله ضيع الحلم بين امه وبيه يعني انه رفضوا الام والابو علشان العوايد وبعض الطبايع وانه كذا وفي فرق وما ادري ايش وضيع الحلم بين امه وبي ما القوم عشق شيء ما يطيق ما يطوله ما يقدر عليه فوصفها وصف الى اخر القصيده طبعا